السلام السلام خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كي غاديين مع رمضان؟ تنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. فيديو اليوم ان شاء الله عبارة عن مسمن وخبزه معمره من ايدين ماما الحبيبة. طبيعة الحال راكم عارفين، ماما دائما تتبغي تشارك معكم وصفات مختلفة، وهذا المسمن ديال الوالدين. فيلا نبداو على بركة الله ونخليكم مع المقادير والتقديم مع الام ديالي. فتنتمنى انكم تستمتعوا بفيديو اليوم ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. الى عجباتكم الوصفة ما تنسوش تكتبوا لنا في التعليقات. يلا نمشيو ان شاء الله نبداو وبسم الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكين. كي دايرين مع الصحيحة، الميمات وبنياتي وكلشي؟ الله يعاونكم والله يستركم. المهم اليوم غندير لكم مسمن ديال زمان زوين ملوي فنن. انا درت هنا شوية الملح، وهنا الخميره، شوية ديال الزيت، شوية ديال السنيده. بسم الله بسم الله. دابا ان شاء الله نخليوها ترتاح شوية وعاده باش نعقبو. انا درت فيها ان شاء الله شوية الزيت وغنخليها تطلق. غندير معكم واحد الخبيزه زوينة. انا جيت بنياتي وليداتي اليوم فاطرين معايا، بابا ديالي مرحبا بكم. المهم تكون دايركم واحد الاكلة البزار، درت الفرقان، البزار، سكنجبير، كمون، مرحبا بكم هاد بنيتكم الحبيبة، مرحبا. دابا حنا درنا مطيشه الربيع، هذا الدجاج طيب وفرتتو بحال ديال السطيم. دابا حنايا صايبنا الحشوه. دابا ان شاء الله وجدنا حشوه. دابا حنا صاوبنا حشوه، غادي نعجنو عجينه اللي غادي نديروها فيها ان شاء الله. وكل عام ان شاء الله يسيبكم رمضان كريم نتوما والعائلة ديالكم وحبابكم وخواتاتكم وخوتكم، يا ربي الهلا يحرم شي واحد من عائلتي يا ربي الحبيب. الحمد لله الحمد لله. دابا درنا الخمير ودرنا شوية السكر وغنديرو الزيت، شوية ديال الزيت. ونقولوا بسم الله. دابا حنا زدنا واحد البيض ديال البيضة، دابا درنا ليها شوية ديال الزيت، غترخى شوية ترطاب، غطيوها واحد شوية. دابا ان شاء الله غادي نقرص هاد الخبيزه. نديرو بحال هكا، نتقبوهم بحال هكا باش ما تنفخش بزاف. بسم الله. حنا دابا بنكاتي غنديرو حشوه. دابا غنرشو واحد شوية الزعتر. السلام، لاباس بنياتي وليداتي. دابا حنا غنديرو مسمن ان شاء الله. هذه الزبدة وهذا الفينو شوية الفورص وهذا الزيت. صافي تنهزو شوية من الزبدة وتندردرو بحال هكا بالفينو، نديرو ليها بحال هكا. هادشي راه كاع كلشي تيعرف ليه، كلشي تيعرفوا ليه، كاع حادكين الله يعاونكم، كلشي الحمد لله ولا معروف وموجود. حتى ما تيعرفش راه يتفرج وغيعرف. بسم الله. السلام البنات، انا جيتكم. كي غاديين مزيان، تتعلموا مزيان، كي عجباتكم الطريقة اللي وريت لكم الوالدة. هنا حبيت ناخذ لكم عن قرب ملي دخلنا هذيك الخبزة للفرن، راه تتجي هائلة. ومن بعد ما خرجناها من الفرن ما نعاودش لكم الشكل، كتشوفوا فيه رائع، اللون ذهبي، كتجي مفشفشه، زوينة على الشكل ديال بيتزا، ولكن راها اكثر من رائعة. يعني حنا كنا عجبتنا وصراحة تستحق التجربة. وبطبيعة الحال المسمن في الشكل النهائي ديالو، هذا مسمن ديال الوالدين رائع، خاصكم تعلموا ليه وتجربوه وتكتبوا ليه في التعليقات. وما تنسوش كما العادة دعمونا بالضغط على زر الاعجاب والاشتراك، وتعليقاتكم راه كتفرحنا وكتخلينا دائما نزيدو نعطيو، ويكون داكشي زوين ويكون داكشي في المستوى ان شاء الله ويعجبكم. هنا الام ديالي بغات تقرب لكم واحد القطعة تشوفوها عن قرب. البنات هاد الخبزة راها غادي تنفعكم في رمضان سريعة، والمقادير راهم ساهلين كيف ما كتشوفوا، كلشي موجود. وهنا كنكونوا انتهينا، الى اللقاء والى الفيديو القادم.